طبعا دلوقتي هنوريك دلوقتي ان في ناس كتير في هنا خرم في الشكمان تحت هنا اهو. تمام، اي شكمان مكنه حديثه هتلاقي فيه خرم في الشكمان من هنا. طب الخرم ده وظيفته ايه او لازمته ايه؟ تمام، وهنا البلف ده لازمته ايه برضو؟ طبعا ده كل ده احنا هنشرحه في الفيديو وهنقول عليه عشان يبقى، لان في ناس كتير بتيجي تروح مثلا، احنا احيانا بنقفل الخرم دوت، او احيانا صناعيه كتير بتقفل الخرم بتاع الشكمان، او الزبون بيقفل الخرم بتاع الشكمان ده. الشكمان ده اهو الخرم بتاعه دوت عشان المسافه دي فيها مصفى، في المسافه دي من هنا كده فيها مصفى، وزي نظام حراري، يعني مثلا ايه حاجات حراري للشكمان من هنا عشان تهدي صوت المكنه، او تعمل عمليه للحريق انها تهدي عشان ما يخشش على بطن الشكمان بسرعه، وتهدي الحراره اللي بتنزل لتحت. طيب من فتره للتانيه او من وقت للتاني هتعمل اللي انا هقول لك عليه دلوقتي، ولازم تعمله عشان خاطر ما يخليش الشكمان من هنا دي تتكتم او تخزن عليها. طب وخرمان الشكمان من هنا او كتمان الشكمان، المسمار دوت بيخلي العادم اللي طالع من الكربراتير من هنا كله مخزن هنا، مفيش تفليس له، فيصبح ان ايه المكان المصفى دي تتكتم وتخنق المكنه في المشي، وتخلي المكنه متكتفه معاك، ويخلي المكنه تطلع عادي مسمر من تحت وتمسك حراره، والكلام ده كله بسبب الحراره بتاعت الموتور. طيب انا دلوقتي بنعمل ايه؟ انا بجيب دلوقتي مسمار مفتاح 10 تمام، وبحل البلف ده اهو كده من وقت للتاني ماشي. انت ممكن تعمل العمليه ديت في البيت عندك وانت قاعد ورا مكانتك، الكلام ده كله مش لازم تروح لصنايعي ولا حاجه. تمام كده اهوت، وهتجيب شوكه زي دي كده. تمام، هندور المكنه الاول بس عشان نوريك دور المكنه. طبعا دي لسه معمره، دي لسه معمره والشكمان بتاعها مغسول وكله تمام. ما تزودش يا محمد بس. طبعا المكنه دي لسه معمره بتلين ماشي. طبعا لو حطيت صبعك كده كده مفيش هوا اهو، مفيش هوا خالص اهو. بص بقى هنسلكها دلوقتي. بص بص، خدت بالك انت من الشكمان وهو طالع؟ بص طبعا انا مش عايز ازود عشان المكنه بتلين، مش هينفع نزود لا. تمام اهو. طبعا احنا لما بتكتم الشكمان ده اهوت فيه هوا بيطلع ماشي، بتسلكه عشان يطلع العادم اللي من هنا اللي في المصفى من هنا، او الوساخه اللي هنا تطلع من هنا بسهوله، او تطلع بسرعه بدل ما تلف اللفه دي كلها وتمشي على بطن الشكمان وتطلع من بره. تمام اهو. طبعا احنا لما نزود هتلاقي وساخه بتطلع اكتر، بس مش هينفع ازود عشان المكنه بتلين ماشي. يبقى البلف دوت من وقت للتاني اسلكه، والخرم اللي تحت دوت يا ريت على قد ما نقدر ما نقفلوش، لان دوت بيعملوا عمليه تبريد للمكن عشان ما يخليش العادم يرد على الشكمان من جوه. يبقى من وقت للتاني البلف ده مهم جدا تعمله، الخرم ده مهم جدا ما تقفلوش. تمام، عشان المكنه اللي بيمسك حراره جامده، وفي ناس كتير بتشتكي من موضوع الحراره اللي بتمسكها المكنه، واتكلمنا فيها مره واتنين، واحنا بنوصلها دلوقتي وبنشرحها لك عشان خاطر تبقى انت عندك خلفيه ليه المكنه عندك بتمسك حراره. تمام، وترجع تظبط التكيهات وتظبط الكلام ده كله وتبدا تحتار فيها. تمام، قرب بقى بالراحه كده. واللي عنده من ده كداب،